انا يا لالتي مولاتي، شوفي لي الحلاوة اليوم ديال les commandes، راه ما يمكنش. دابا هاد ال promotion هادي موالفين كنلونسيوها لكم في les sandales، سبيبطات. شوفوا لي les clients ديالي، ما يمكنش ما تستغلش الفرصه. ال cliente ديال سانتياغو، استغلي الفرصه، هادشي اللي غادي نقول لك. donc هذا كان 490 درهم، لونسيناه لكم promotion 350 درهم. دابا حاليا جا مع la promotion ديال تشري واحد بالثمن ديالو، الثاني ناقص 50%. donc الاستاذة الكريمة الحبيبة ديالي بعدا راه ما شاء الله، اش غنقول لك، كاين ربة بيوت وكاين ربة الاجيال. هاد السيدة هادي الله يعمرها دار، فنه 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 فنه، ما قدمتها قدام وجهكم ولكن زوينة ما شاء الله عليها. donc شوفوا لي la promotion، استفدت من الكامل، خلصاتو بالثمن ديالو plein tarif 350، وهاد السويك في ال vert استفدت من la promotion، خلصاتو بنص الثمن، ها هي استفدت. donc promotion كتنطبق على كل شيء، انتي و le choix ديالك، تشري الاول بالثمن ديالو، الثاني ناقص 50%. اللي بغى يستافد من ديال 100 درهم خاص بشرط واحد، يكون الموديل فوق من 400 عاد كتستافدي من ناقص 100 درهم. اما ديال تشري واحد بالثمن ديالو، الثاني ناقص 50%، ما عندناش مشكل، انتي و le choix ديالك. شوف لي ما شاء الله هاد السويك اللي محطوط هنايا، client ديال هذا cadeau ديال ال client ديالنا، راه هو فينا هو هذا cadeau لان هي اللي جات في la promotion ما شاء الله.